Karas ist halt Messi. Aber das hast du gelassen. Ja, Sheriff. Ich nicht, ich kann mir doch gerne mit dir. Soll ich mir nicht reichen? Soll ich mir nicht reichen? Ich bin heute, dann muss der Heiler heute wieder. Schieben wir ja das. Allah yerdi aleikum, Allah yerdi aleikum. Allah yerdi aleikum. Ich bin in Norwich. Ich bin in Norwich. Ich bin in Norwich. Ich bin in هوا هوا المتكسان تبون نروح هلا تبون نروح لا استمو من معي قزح لا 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 اسبالي مش معروف صاحبي باش اشكي من عندي صاحبي باش كل لحظه يلا باش كيش معروف بزاف شي يا هو صاحبي ليك شي الناس اللي هنا يا رجا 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 عليك شويه رجا انت باش اش عاد تبغي وصافي هاد ما ينزع لا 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 غير وسط والله على راسك اصبر ما خاصه خلاص ما صعب يا مسيش لعز زخ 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 واه واه الله اكبر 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 شوي شوي زين شوي شوي روح. أبي لكن مش عم بس. أنا المسج شوي شوي.
الله يلحش انا 16 دي كانوا قاني لدرقات شوف لينا الله اكبر احمد والله اكبر الله اكبر ايه ولدي احمد هاو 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 هالباركه ذا اصافي روح هالباركه شو شو شو